السلام عليكم من مطبخ عمال الأكلات العراقية. اليوم عندنا طريقة تجميد البانية أو شلون شو نسوي للبانية حتى نجمدها. أي طريقة، أكو عدة طرق، وهاي إحدى الطرق الناجحة اللي يعني نجحت عندي وطلعت طيبة من طبختها بالشتاء، يعني بوقت ما هي مو موجودة البامية بالسوق، فنجحت عندي هاي الطريقة. حبيت أن أصورها وتستفادون منها إن شاء الله. هنا أنا عندي مي، هذا جاي فور، راح أضيف له ملح. هذا الملح الغاية منه تعقيم البامية أو البانية، وبنفس الوقت يخليها يحافظ على اللون الأخضر مالت البامية. هسه هنا أنا عندي بامية منظفتها وكاملة ومقلمتها بهالطريقة هذه. إذا تنتبهون ما طلعت الثقوب مالتها، باعوا شلون حتى لا تفرز المادة مالتها اللزجة، هيجي ما طلعت الزروف مالتها، باعوا. إذا هذه بهالطريقة كلها هاي البامية أحتاج مصفي، هذا حتى أطلع البامية بيه وأخليها بالمصفي. هسه راح أبلش وياكم شلون. هسه هذا المي عندي فاير، راح أبدي بسم الله الرحمن الرحيم. خلي البامية، دير بالكم من المي اللي فوق، لا تخلون أطفال يمكم من تشتغلون، يعني اللي ما وياها أحد بالبيت وعندها أطفال وقت نومتهم تشتغلها. بس أنصحكم، البامية هسه سعرها كل زين بالنسبة للي بالعراق. اليوم أنا رحت للعلوة مالت المخضر، ويمكن على 750 كيلو تقريبا طلع، وجبت لي 13 كيلو. وهسه هاي قدامكم أنا جاي أشتغل بيها. هسه قدامكم خليتها، راح أخليها يمكن تقريبا دقيقتين، يعني مو أكثر، لا تسلقوها حيل. طبعا اكو فد خطوات راح اسويها وراها ان شاء الله، هسه اقول لكم بيها تباعا. بس حبيت ان انبهكم الشغله واراويها لكم. باعوا هنا الباميه اللي خليتها بالمي والملح، انتبهوا لها شلون لونها صار اخضر فاتح، هاي كلها بتاثير الملح. وباعوا هي قبل لا تنسلق شلون لونها هنا طوخ، اخضر طوخ، بينما هذه اذا تباعوا لها شلون اللون مالتها الفاتح. هاي الغايه من الملح بالمي، هاي تصير خضره ولونها حلو يصير اخضر، يعني ما تبقى طوخ. بالرغم ان هاي جديده يعني الباميه اليوم مشلعيها، بس شوف شلون لونها طوخ، وهنا شلون اللون فاتح. هذا شغل الملح بالمي، هاي الغايه من عنده. وبنفس الوقت شكو بكتيريا، شكو هذا يعني يخلصنا من عندها بالبامية. الملح فد شيء عظيم يعني للتعقيم، سبحان اللي خلقه. فهسه هذه راح شوية اقلبها. طبعا ما نكمل دقيقتين بعدني. هسه اني راح ابدي اطلع بيها. طبعا ورا ما اطلع بيها راح اقول لكم شغله. ورا ما اطلعها راسا اخليها جو المي البارد، افتح مي قوي بارد راسا، من اطلعها من المي الحار راسا اخليها مي بارد حتى احافظ على لونها الاخضر. ما اريد تصير سوداء، لو ما اعرف لونها ايش يصير، اريد تبقى محافظه على لونها وما تنمرد. فراح هسه من ورا ما اطلعها راح اخليها بالمي البارد. اقول لكم بنات حتى اكون دقيقه بنقل الطريقه، زيدوا عن الدقيقتين، لان هاي الباميه تازه مو ذابله، فاحتاجت مني دقيقه
يعني 3 دقائق على نار قوية والمي فاير، يعني المي من تخلوا المي يفور، فاحتاجت مني دقيقة فوق الدقيقة، يعني 3 دقائق تفور البامية على النار كلش كافي. هسه راح ابداها قدامكم اطلعها، شوفوا باعوا شلون طلعتها، وراح رأسا اخليها جو المي البارد ان شاء الله. خل اكمل واراويكم شلون اخليها جو المي البارد. البامية اللي سلقناها قدامكم وطلعناها هذه، هسه المي تقريبا صار لها دقيقتين يجري عليها، بس اريدها تبرد. بس تقريبا انا بردت هي عندي، بس حبيت اراويكم طريقة شلون ابردها. هسه راح اتركها تتصفى من المي واخليها ان شاء الله بصيني اعرضها المبردة او بنكة حتى تبرد بالزايد، حتى ما تنمرد من اخليها باكياس، لان انا ما راح اخليها كلها ببطالة، لا راح اخلي باكياس همينة، لان تاخذ مكان عندي البطالة، فراح اضطر اخلي باكياس حتى ما تنمرد عندي. لذلك راح ابردها تبريد تام ان شاء الله، واراويكم شلون راح اكيسها واجمدها. هسه هذه البامية عندي بردت واي رطوبة ما بيها باعوها شومها. هسه راح ابدي اكيس. طبعا هاي اكياس جديدة خاصة بالطعام، يعني لا تخلون علاليق وملونة وهذا، فالطريقة هذا حسب انتم كمياتكم اللي يسووها بالمرقة عائلتكم حسب الانفار. فاني هسه راح اللي تكفيني. هاي كلش كافي، هاي الكمية تكفيني. راح هذه اخليها هيجي، هاي ما راح يعني اكونها هيجي. وطبعا راح اقول لكم فشغله، جيبوا لكم فسله سله او فد ماعون هيك مربع، وسطروا خلوا الباميه بيه، يعني لا تكوموها بالمجمده. يعني مثلا راح اعطيكم مثال، مثلا مو قزاز، يعني اي سله، او نقول راح اقرب لكم، خلي ندير الباميه هنا، خلي هذه هي السله، هاي السله اللي راح تسطرون الباميه بها. هسه هذه الباميه انا عندي هاي كملتها، راح هيك راح اخليها بالسله، وراح اخليها بالمجمده. من تجمد يوم واجي اطلعها من السله واخلي لها مكان بالمجمده واجمدها على صفحه. هسه هاي عندي كيس ثاني، يعني لا راسا بالمجمده خلوها فد ماعون. انا طبعا الكميه كلش كبيره جاي اسلق بيها بالتدريج، بس هاي حبيت اراويكم نموذج شلون اسويها. هاي مره ثانيه هذا الكيس باعوه، بس انتبهوا الباميه ما سلقيتها حيل ابد، لا تسلقوها حيل، واذا ما لحقتم سلقت زايد بردوها اوكي، بس خلوها ببطاله لان بالكيس تنمرد. فانا هسه هاي ما سلقتها زايد، يعني فوره بسيطه. هاي مثل ما قلت لكم هذه همينه بهالطريقه. منا لمن نملي السله ونخليها بالمجمده، وبعدين قلت لكم مره ما تجمد ناخذ لها فجها بالمجمده ونكملها. ان شاء الله تكون الفكره عجبتكم ووصلتكم من مطبخ ماما الاكلات العراقيه، تجميد الباميه العراقيه. مع السلامه.